رئيس الحفل المبجل، إنكم على علم جم ومعرفة تامة أن الخصم تقدم نحو المنصة سائقا كلامه ورأى الشمس السراج وتفوه بخرافات وخزعبلات مما لا يتصور من رجل عاقل بالغ، ولا يتفوه بمثل هذه الأكاذيب والأباطيل إلا الجهلة الأغبياء وسحر تسحيرا. وكاد أن تنفطر السماء دحشة وترتج الأرض وحشة، وكاد أن تخر الجبال آنذاك، ولكنني أقول ما هي إلا أباطيل لا أصل له ولا أساس له، وسأصرح بالحق حتى يحسس أمامكم مثل الشمس في نصف النهار، وسيحزم الجمع ويولون الدبر إن شاء الله. يا صاحب المعالي، قرارنا اليوم أن الشعب الباكستاني أحرار من حيث القوم، غير أتباع لقوم أو قوة أو ثقافة، ولا يخفى على أي أحد حتى الأطفال والصبيان بأنه خلاف الحقيقة وبعيد عن الحق، فلذا أنا أخالفه كل المخالفة. صاحبكم المعالي، لو كنا أحرارا فلماذا لم يتقدم قاعد ملة إسلامية الشيخ فضل الرحمن الموقر نحو الأمام رغم هذه المحاولات الناجحة واحتسامات الفائزة؟ ومن أكثر سوادا منهم؟ والجمهورية الديمقراطية لا تتطلب إلا السواد. يا صاحب المعالي، لسنا بأحرار، وإلا لماذا دمر لها المسجد تدميرا وهدم تهديما وانتحكت حرمته؟ أجل لو تقول إنهم طغاة وبغاة، فماذا كان تقصير المسجد والقرآن رغم أن استقلال الباكستان لحماية الإسلام والقرآن؟ يا صاحب المعالي، وقد أقيم الحصار حتى الآن وحتى اليوم حوله، ويمنع المسلمين من أداء الصلوات والعبادات فيه، ويفتح الطرق البوذيين والسك للوصول إلى صومعاتهم ومعابدهم. يا صاحب المعالي، لسنا بأحرار، وإلا لم تواجه جامعة الرشيد هذه المشاكل العظام منذ سنوات عديدة بإغلاق حساباتها، ولما طارت الشاتمة الرسول إلى أكناف القردة والخنازير في طرفة عين، وكنا نشاهد هذا المنظر القبيح كالمتفرجين. يا صاحب المعالي، لسنا بأحرار، ويا للعجب كيف يتجاهل فريق الموالاة تلك الليلة المسؤومة المظلمة التي أمطرت طائرة أمريكية وابل من الرصاصات والصواريخ على المعصومين الصغار في باجور، حتى أصبحوا الصغار مثل حبات الرمان ودفنوا تحت التراب دون القبور والأكفان. يا صاحب المعالي، لسنا بأحرار. قال المتحدث من فريق الموالاة بأننا أحرار، واحتج لذلك بأن المحكمة العليا أصدرت قرارا خلف المسرب، ولكن المسكين لا يعرف بأن القرار شقة لغوية ورموها في سلة المحملات مثل قرارات أخرى. يا صاحب المعالي، واستدل بآخر برفع قضية كشمير في المتحدة واحتفل بخطاب رئيس الوزراء على حريتهم، ولكن يطرح السؤال نفسه: بما أفاد المسلمين المقهورين على هذا الخطاب؟ ويخطب أشرف غني ورؤساء البلاد المحتلة في المتحدة، ولا شك في فقدان حريتهم عند الجميع. أليس هذا حق؟ والحق أحق أن يقال. يا صاحب المعالي، ولكنني أقول وسأقول وسوف أقول: لا نجد من الحرية في الباكستان مثل شعرة سوداء في بقرة بيضاء. وكل من نطق بهذه الكلمة فخبط خبط عشاء، وشبه شاة جلجاء بشاة قرناء، وكان عليل الرأي سقيم الفحم عليل العقل. فلذا أنا أطلب من الجميع
وأولا من الحكم ومن الجمهور والشعب العقلاء أن يرفضوا هذا القرار كل الرفض. والسلام.